بتبتدي أحداث الحلقة السابعة بهنا وهي المفروض داخلة تقدم الشربات لعريس، ولكن بيحصل إن العريس مامته بتتكلم وبتقول إن هي كانت عايزة تخطب البنت الصغيرة مش هنا الكبيرة، فهنا بتقوم وبتسيبهم وبتقعد في أوضتها تعيط. بعد كده اختها الصغيره بتجيلها وبتقعد تهون عليها وتقول لها يا ريت ما تزعلش. بيبان ان هنا مشكلتها في الحياه ان هي دايما كبيره وان هي جد، على عكس اختها الصغيره اللي دايما متشافه بسبب ان هي حلوه وصغيره ودمها خفيف. ولما بتتكلم في حلقه دكتور فرويد بتقول ان هي بتحب اختها جدا، ولكن دايما بتتضايق ان الناس بتعاملها على اساس ان هي كبيرة ودايما مفيش حد شايفها، ودايما ده بيكون هازز ثقتها في نفسها جدا. فالدكتور فرويد بينصحها ان هي تتعامل مع نفسها ان هي تشوفها حلوة، وان دايما اللي بيحب حد مش بيشوفه ان هو وحش ابدا، وان هي لو اتعاملت مع نفسها ان هي واثقة في نفسها وانها حلوة كل الناس من حواليها يشوفوها كده. وبنيجي اليوم العزومة اللي نعومي عازمة في الجروب كله، وبتبدأ تعرف باباها بكل اصحابها، وباباها بيبقى دمه خفيف وبيهزر معاهم وبينده لمامتها علشان تتعرف عليهم. فمامتها بتيجي تقول لهم ايه هنفضل نرغي كده كتير، يلا بينا عشان تاكلوا. وبعدين وهم قاعدين بياكلوا بيبداوا بقى يدردشوا، بس مامة نعومي بتبقى مش طايقاهم كلهم وبالاخص غالية. بعد كده تيا ونعومي بيبقوا قاعدين سوا وبتقول لها ايه حكاية عبد الله بقى ده، فبتقول لها والله ما عارفة، بس يعني اكيد لو في اي حاجة هقولك. وبعدين لما بيجي ادهم بيقول لتيا انت كنت اتصلتي بيا امبارح، معلش كنت مشغول في حاجه، فبتقوله لا ابدا وبتسيبه وبتمشي. جدع يا بت والله، المفروض تاخدي موقف بقى مع الواد ادهم ده. وبتبقى مايا عماله تتصل بيه، وبما ان ادهم رياضي فبعد الاكل اللي كله كل ده بيطلب ان هو يشرب اي حاجه زي بقدونس او كرفس، فغاليه بتقول له انا هقوم اعمل لك اللي انت عايزه. وبعدين انس بيبقى قاعد مع ملك ويزن وبيبدا يحكي لها عن ان يزن دايما معرفش يكلم بنات، وان كل البنات اللي كانت بتيجي بسبب ان هو كان دايما بيفضل ساكت كانوا بيعجبوا بيه هو. بعدها تيا بتقوم علشان تجيب ميه، بتشوف غالية اخدت حاجة كانت على ترابيزة المطبخ، وبعدين بيقعدوا يلعبوا كلهم، بس برضه مايا بتفضل تتصل بأدم، فأدم بيرد عليها فبيعرف منها ان هي تليفونها اتهكر، وبعدين بيقول لها ما تخافيش وان هو هيتصرف، وان هي حتى لو في صور اتاخدت وهي لابسة مايوه ما هي كده كده بتلبس المايوه وهي نازلة البحر عادي، فاطمني وما تقلقيش. وبعدين بيبعت ليونس رسالة وبيقول له اطلع لي انا عايزة اتكلم معاك. لما يونس بيطلع له بيقول له ان هو في اكاونت بنت اتهكر، فيونس بيقول له ان هو ملوش دعوه باي حاجه تخص الحاجات دي وما يعرفش اي حاجه عن الموضوع ده، وبيسيبهم وبيمشي. وبعدين ادهم بيدخل ونعومي بتعرف ان يونس مشي. بعدها مامة نعومي بتدخل وبتقول لها نعومي فين الساعة بتاعتي، انا كنت حطاها في المطبخ ودلوقتي مش لاقياها. فنعومي بتحس باحراج كده وبتقول لها مش عارفة يا مامي، فاصحابها بيقولوا لها خلاص تعالوا ندور عليها، ولكن بابا نعومي بيتدخل وبيقول لها لا يا حبيبتي انا لقيت الساعة وشايلها لك فوق. بعد كده اصحابها بيعتذروا وبيقولوا لها خلاص ان هو لازم يمشوا، وبعدين بيمشوا وبيسيبوها. فنعومي بتكون قاعده في اوضتها وعامله تتبع ليونس علشان تعرف هو فين، ولما باباها بيدخل علشان يقعد يتكلم معاها بتقوله ان هي بس متضايقه شويه وعايزه تروح تقعد مع تيا شويه وهتيجي، فباباها بيقول لها تمام ماشي بس ما تتاخريش. في نفس الوقت بتروح ورا يونس علشان تشوف هو راح الكافيه ده يعمل ايه، اللي لما بتروح بالحظ يونس بيقرر ان هو يكلم البنت اللي هي قبل كده هكر تليفونها ويقعد معاها ويتكلم معاها. فنعومي بتيجي وبتصورهم هما الاتنين سوا قاعدين مع بعض. بعد كده يونس بيكون قاعد مع دكتور حازم وبيبدأ يشرح له مشروع ناوي يعمله هو وأدهم، وهو ان يعملوا نظام البيوت بالذكاء الاصطناعي. بعد كده هنا بتكلم اختها وبتقول لها انتي بعتالي واحدة من اصحابك يبقوا معايا، يا ترى جالك بقى ميعاد ولا حد كلمك وقالك يلا نخرج فانتي سبتيني، وبيتخانقوا مع بعض وبيقفلوا السكة. بعد كده نعومي بتروح لتيا وبتقول لها ان في بنت قدمت اسمها هنا، والبنت دي كانت اكاونتها دايما بنخش عليه نلاقيه برايفت، وان هي بترسم وان هي في طب وان هي من الاوائل وان هي ام سيندروم الشخصية اللي معاهم في سيشن دكتور فرويد، وتبقى هنا اخر واحدة معاهم كده في السيشن عرفوا يكتشفوها. بعد كده هنا بتكون واقفة مع صاحبة اختها وصاحبتها بتبقى عمالة تهزر معاها علشان تخليها تفك شوية،
وبتقول لها ان قد ايه كان نفسها يبقى ليها اخت علشان يبقوا بيحبوا بعض كده ودايما مع بعض في كل حاجه. فهنا بتضحك معاها كده وبتهزر، وبعد كده بتقول لها ان هي هتروح الحمام وتيجي. ولما نعومي وتيا بيجوا بيلاقوا صاحبه اختها هي اللي واقفه، فبيفتكروها ان هي دي هنا، بس هنا المفروض هي محجبه. فبيقولوا ايه ده، هو في حاجه غلط ولا ايه؟ لحد ما هنا بتيجي من الحمام فبيتاكدوا كده ان هم صح. بعد كده تيا بتيجي وبتطلب من هنا ان هي ترسمها، فهنا بتقول لها اه طبعا، بس هي بترسم كاريكاتير بس. فبترسم تيا على شكل تعبان ولسان طويل وشكل غريب جدا. انا لحد دلوقتي مش فاهمه اصلا هي ايه وجهة نظرها في تيا ان هي رسمتها كده، ولكن تيا لما بتشوف الصوره بتتصدم وبتفضل تقول لها انت ليه شايفاني كده، انت مش عارفه ايه، وبتزعل جدا. فهنا بتقول لها ان التعبان ده شخصيه مظلومه. شخصيه مظلومه في ايه يا حاجه؟ انا لو شفته ممكن اجري. فنعومي بتتدخل وبتقول لها الله قد ايه انت شاطره يا هنا، برافو، ايه الرسمه الحلوه دي. وبتتعرف على هنا وبتقول لها ان انت لازم تبقي صاحبتنا، انا نعومي ودي تيا. وبعدين بيجي وقت التكريم، وبعد كده بيجي الاحتفال، وبيجي بعد كده مطرب كده انا الصراحه ما اعرفش اسمه ايه، اللي يعرف اسمه يكتبوا لي في الكومنتات. بيقعد يغني، وبعدين بيشجعوا يزن ان هو يطلع ويغني معاه لان هو بيحب الراب. فبيتصدموا ان يزن بيطلع وبيقعد يغني، وبيغني بجرأة رهيبة ومش بيتهته، وكلهم بيشجعوه. اللي كتبت الفيديو ده ومنتجته وسمعته بصوتها هي فاطمة عادل، ده اللي هي أنا. وما تنسوش تتابعوني لو عايزين تعرفوا باقي ملخصات الحلقات، أو بتحبوا الفويس أوفر، أو عايزين تعرفوا أي ملخصات تانية. سلام.